قلت لكم كاينه واحد المفاجاة نهار 20، واليوم 20، وغنقول لكم مفاجاه. ولا كنتي ولد الناس وبنت الناس، partager هذا الفيديو هذا مع خوتك المغاربة باش يستافدوا. المفاجاة هي درنا اتفاقية مع تكوين مهني الماني كاين في الدار البيضاء، فولس اكاديمي. الا جيتي قريتي اللغة غادي تصيفطك المعهد فيه بزاف المجالات، فيه la mécanique، فيه gastronomie، فيه l'hôtellerie، فيه التمريض. اللي بغيتي غتجي تقرا غادي يصيفطوك، غتقرا فابور 4 شهور، غتاخذ l'attestation ديالك. ولا بغيتي دير معاهم stage غادي يخلصوك من الشهر للشهر، غيعطوك 300 درهم ديال transport. هذه هي المفاجاه. انا عارف كنتي تتسنى باش نقول لك ايفون، غتربح معايا ايفون، غتربح معايا توني. صاحبي ما عنديش مع الطلابه. العربي، عاود عاود هاد اللقطه، العربي. صاحبي ما عنديش مع الطلابه. انا ما بغيت حتى شي واحد يتبعني حيت غنربحوا ايفون ولا نربحوا تليفون ولا نربحوا توني. الشباب المغربي الطلاب، ملي نطلع لك في الفيسبوك.